تاع خضر وفواكه. ما عندناش واحد تاع لحوم، ما عندناش واحد digne de l'Algérie تاع لحوم. كان عندنا مذبح الحراش، درنا كلش باش نغلقوه وغلقناه وما درنالوش البديل. وكل عام، كل سنه، يتقرر مذبح وسوق جمله جديد ويصادق عليه وما يبناش. كيف تعرف اليوم انت شحال تخصك ولا شحال تخصك باش تستورد، شحال لازمك الكميه اللي تستوردها؟ كي يكون عندك سوق اللحوم للجمله مسير من طرف مؤسسه عموميه، تشوف انت سوق اللحوم، قال هدايا او شاد الوسط شحال خدم السمانه، تعطيه، يعطيك ال relevé d'abattage تاعو وال tonnage، شحال استهلك المواطن الجزائري ولا هذه المنطقه شحال استهلكت في العام. قفله يخرجها يعطيها لك، ومن بعد تشوف روحك مع هذا. كما رانا نتكلموا على الاحصاء اللي كانوا يمدوه لنا كل عام مغلوط، ايوا كنا تكلمنا عليه في عده من الاحيان. هذا من الاحصاء اللي كل عام 28 مليون، 29 مليون، وحنا في ارض الواقع كنا نتكلموا، والله مدينا تقارير، وكاين تقارير ما زالت عندنا لهنا، باللي هاد 28 مليون يا جماعه ما كانش. رانا نغلطوا في السلطات العليا تاع البلاد ونقول لهم بلي واش راهم عندنا، وهما راهم راح ياخذوا قرارات بالسبه تاعهم.